بتحس على اسنانك وقت النوم وبتصحى على الم شديد في اسنانك، او لو فجأة لقيت طول اسنانك بقى اقصر من الاول، يبقى الفيديو ده ليك. الحالة دي اسمها البروكسيزم او صرير الاسنان، ودي غالبا بتحصل وقت النوم، وممكن تحصل بالنهار للمرضى اللي عندهم توتر زيادة او عصبيين. وزي ما انتوا شايفين معايا بيحصل احتكاك شديد بين الاسنان، لما مع الوقت طول السن بيقصر وبيبقى معاه الام شديدة جدا في السن وكمان مكان مفصل الفك. العلاج بتاعها اول حاجة عندي الادوية زي مرخي العضلات ومسكنات للالم علشان هيسيطر على الوضع تاني حاجة عندي النايت جارد او الواقي الليلي، وده بيتم تفصيله في العيادة وبتلبس وقت النوم. في بعض الحالات بتحتاج حقن البوتوكس عند الفكين. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، واللي ياريت اللي عنده الحالة ما يتأخر ويراجع عيادة الاسنان في اقرب وقت.